من حضرتك كده كام سؤال بخصوص استعدادات العيد. احنا منزلين على موقع الوزاره على موقع المديريه كل حاجه. معلش كنت بستأذن حضرتك بس يعني كام سؤال بخصوص الخطبة والساحة الخطبة هنخطب الخطبة اللي نازلة على موقع الوزارة زينا زي جميع محافظات الجمهورية. طيب يعني طب ممكن تبقى بعد إذن حضرتك بس بشكل منسق، يعني أسئلة بس بشكل منسقة كده، وحضرتك هتجيبنا عليها بعد إذن معاليك. اتفضل. ماشي يا باشا. يعني أول حاجة، ما هي استعدادات مديرية الأوقاف؟ استعدت مديرية الأوقاف ب 368 ساحة لصلاة العيد، بالإضافة إلى جميع المساجد التي تقام بها شعائر صلاة الجمعة والعيد. تمام. وعدد الساحات في المحافظة احنا قلنا 368 ساحة. تمام. طب كم خطيب احتياطي في المحافظة؟ كل ساحة بها خطيب احتياطي وخطيب أصلي. عندنا 368 خطيب أصلي للساحات و368 احتياطي حتى لا تحدث أي خطأ إن شاء الله. تمام. طب ما هي الخدمات التي تقدمها مديرية الأوقاف للمصلين؟ هتقدم خدمات ايه يعني؟ احنا هنقدم خدمات اكتر من ان احنا بنشرف على اشرافنا على الساحات وتواجد الائمه المكلفين وحضور التكبير من بعد صلاه الفجر الى ان تنتهي صلاه العيد. طيب كم مكان تم توفيره بخصوص السيدات لاداء صلاه العيد؟ كل الساحات فيها مكان بخصوص الساحات العموميه. عددهم كم يا فندم؟ 368 ساحه متوفر فيهم اماكن للسيدات. تمام. طب ما هي اليات العقاب بالنسبه لمن يخالف شروط الخطبه؟ لما تبقى تثبت المخالفه بنتخذ معاه الاجراءات. يعني مثلا يعني عند حضرتك مثلا ممكن امام يخالف او خطيب يخالف الخطبه اللي هي هنحوله للتحقيق ونحقق معاه وزي ما تسفر عنه التحقيق.